سلام. كي نقولوا البرد نقولوا اللوبيا. جيبي لي هنايا كيكوطه، ديري لي فيها اللي بغيتي في اللحم. انا درت طرف بقري صغير ودرت شوية بصله ربيتها، درت شوية زيت ودرتهم يتقلاو يا مدام. ومن بعد رحت شليت هذيك اللوبيا تاعي ودرت معاها حبه كروطه كبيرة شوية، ودرت زوج حبات بطاطا باش نمرس لبنتي تاكل معانا شوية لوبيا تسبنها، راهي باديه تاكل. وجبت les épices، عندنا les épices، درنا شوية حرور، شوية سكنجبير، شوية فلفله حمراء، وزدنا معاها شوية كمون، وزدنا شوية توم مرحي وكركم. ما نديرش انايا الملح دروك حتى كي طيب لي. درنا فصات تاع توم ودمرناها طيب. هنايا هادو مشترياتي تاع الشهر. شريت فرينه، هادو صوالح حنايا نبغوهم، درتهم هكا vitesse باش ما نطولش عليكم الفيديو، باش نقلل لكم ان شاء الله باش تفرجوه كاع. ماذا بكم ديرونا اشتراك ومتابعة. البيض هنايا شريته 58 mille باليطا. شرينا هذا jus نسيوه. شريت قهوة تاع الشهر، شريت سكر تاع الشهر، 5 كيلو سكر، 5 كيلو فرينه. وهنايا كيكوتي راهي تدور تك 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 تك. وهنايا راهي وجدت معانا، شوفوا كي جات شابه. وين راك خويا، وين راك؟ يبغيها هكا ثقيلة. هنايا عادة درت الملح وعاودت رديتها غلات غليه هكا ولا زوج، ومن بعد نطفي عليها. جات تشهي تشهي، شهيتكم في الجنة، جات top top وثقيله. وهنايا ها راه الطروفه تاع اللحم اللي قلت لكم درته، درت معاها الجوا ما وريتها لكمش. مزية ما نحليش parce que بنتي تاكل معانا، جات مزية ما نحلش. شوفوا كي جات طيلة ومعسله، الله الله بارك الله، شهيتكم في الجنة ان شاء الله خواتاتي، خاطش لا غالب. وهنايا شوية فاكهة كنا شاريين غير حبات حبات، زعما مشي تشوفوه كاع تقولوا راهم شارين كاع هاد الفاكهة، يا حبيبات حبيبات على حساب الميزان. وهنايا ختمناها كالعادة بال jus، هذا خاطر مشي ليموناد، ختمناها بال jus. وان شاء الله فرجه ممتعة. ديروا لي abonner فضلا وليس امرا، وبصحتكم، تصبحوا بخير.